سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده ان شاء الله. اليوم بغيت نشارك معكم هاد المملحات كيجيو في الصراحه رائعين وبنان وزوينين وكيتستحقوا التجربه. غادي نقولوا مقادير وطريقه التحضير ديال هاد العجينه ديالنا. عندي معلقه صغيره ديال الملحه، بتيت كويير دو سيل، عندي لا مواتي دان كويير دو لا ليفور شيميك، خميره الحلويات عندي نص معلقه، عندي معلقه صغيره ديال السكر، ان بتيت كويير دو سكر، عندي جمي دو كويير دو سوب دو لويل طورنوسول، زيت نباتيه عندي روح 2 معالق، عندي 150 غرام ديال الفينو الرقيق، 150 غرام 150 غرام du semoule extra fine, عندي 350 غرام de la farine normale، عندي ندير الطحين 350 غرام فارين، ندير سميده رقيقه 150 غرام، غندير كاع النواشف، جو مي تو لي تروك سيك، un petit peu de sucre، سكر، عندي لا ليفور شيميك خميره الحلويات، لو سيل سا ديبون لو غو، يانا كي با ميتر ان بو بلوس ان بتي مويس، وكندير الملحه، كندير 2 معالق كبار ديال الزيت، 2 كويير السوب دو لويل طورنوسول، جو ميلونج تو بيان، نخلطو كلشي نواشف، جو مي لا مان يدينا باش كيتخلط لنا مزيان، نضيف الماء، جو ميلو لا بات ما تكونش قاصحه، ما تكونش جاريه، لا بات يفو با ترو ليكيد با ترو دور، الماء داتلي ما يعادل كاس ونص د العنبه، شويه الزيت ندهنها باش نديرها في الميكا ما تلصقليش، جميل. دابا كنخليوها حتى اكثر باش ترتاح، ما نخدموهاش بزاف، نخليوها ترتاح تعجن راسها لراسها. غنشوفوا المقادير ديال الحشوه. عندي 200 غرام الكفته مطحونه، 200 غرام دو فيانداشي، عندي فلفله حمراء وفلفله خضراء مقطعين، بوافرون روج بوافرون فير كوبي دي بتي مورسو، عندي المعدنوس مقطع، بيرسيل كوبي، عندي الزيتون مقطع، اوليف فيرت، عندي بوارو مقطع لا بوارو كوبي، عندي خيزو محكوك، القرعه محكوكه، كاروت غابي اي كورجيت غابي، عندي الثومه مجفه، لاي سمول، عندي هنا الخرقوم كركيما، عندي سكينجبير جانجامبر، عندي الفلفله حلوه حمراء، بوافغ دو، عندي بزار كحل، بوافرون نوار، كمون، كيمون، عندي ملحه، سيل، عندي الزيت نباتيه لويل دو طورنوسول. هادو هما المقادير اللي غنحتاجو، لي زانغريديون كون بوزوان. ندير شويه الزيت باش نشحر الخضره اللي عندنا والكفته، نخليهم يسخنوا
سخن الزيت، سخن الزيت غادي ندير طاجون شويه البصل، نتشحرو، غنزيد الفلفله، نشحرو شويه، عاد نزيد المقادير الاخرين. كلشي الاخر محكوك، ما غاديش نحتاجو له طياب بزاف، ما خصوش هادشي يطيب بزاف باش ما يجيش مثلا يولي لنا معجن، كيبقى فيه نيت الفيتامين والمذاق ديالو. نزيد قرعه وخيزو محكوكين تا هما، ما نخليش كلشي يطيب بزاف. وغاجوت درنا كاع الخضره تخلى كل اللي dans l'huile d'olive cuire un petit peu, pas trop. Il faut le four assez fort, comme ça ne sort pas les jus dans les légumes. نربطها تكون شويه مجهده، ما تكونش قليله باش الخضره ما تطلقش معنا الماء. ما تشحرو غير شويه نزيد الكفته، نغازل ديال داشي، نزيد الملحه على حسب الذوق، ندير معلقه صغيره سل، كويغ السل، poivre, pas beaucoup, ça dépend le goût. Il y en a qui aiment un petit peu piquant, pour rajouter plus. Skinjbir, gingembre, piment doux, الأحمر حلوة، نديرو الكمون cumin, pas beaucoup parce que ça donne un goût un peu fort. ما نديروش بزاف تاع الكمون باش ما يعطيناش المذاق ديال المرورة. شويه ديال الخرقوم، شويه الثومه يابسه لا يسمو، un petit peu pas beaucoup. Je remue tout bien. نحركو كلشي مزيان نسجمو لنا العناصر. غنزيد المعلوس، راجوت البرسيل، صافي ما نخليوهاش حتى طيب بزاف الكفته ومازال غيطيبو في الفران، ما نخليوش العدد شي كلشي يتخلطوا العناصر مزيان. نغمي بيان لو طون que tous les ingrédients qui rentrent dans l'autre. برك ما نخليوش حتى يطيب لنا بزاف الخضره، مازال غيطيبو في الفران كيف ما قلنا. هذه عجينه نديرها واحد الدقيقه. prends la pâte et je mets ici. Voilà comment il tend bien. La pâte.
نقسمها على جوج، كل وحده ندير فيها 3 كرات. كما كتشوفوا درت 6 ديال الكويرات، غادي نغطيهم باش ما ينشفوش. نخليهم شويه يطلقوا. Je mets 6 boules, je les repose un petit peu comme ça. غادي ندهن شويه العمل بالزبده بالزيت، احسن نديرو غير الزيت. J'étale le plan de travail avec l'huile, un peu de beurre mélangé. العجينه مزيان. Abaisser la pâte donc est devenue tout fine. ورقوا مزيان تيبان لنا سطح العمل، هكذا. شويه د الزبده والزيت، beurre et l'huile de tournesol. ندهنوها مزيان، نطاليوها نطويوها. نعاودو نديرو شويه الزبده والزيت، ندهنوها مزيان. نديرو ديك الاولى اللي وجدنا، مي لو بروميي كنا بلي او ميليو دو لوطر، اون بلي كوم سا. والاخرى الثالثه حتى هي نطلقوها. toujours étaler plan de travail avec de l'huile pour faciliter le travail. ندهنو حتى هادي شويه بالزبده والزيت، نكثرو شي شويه pas trop, un petit peu, et je mets les deux au milieu de celle-là. عاود نطويق العجينه، تكوني طوينا كاملين. نطلقوها مزيان. بعد ما طلقناها مزيان هكا تولي رقيقه، نقادها نحيد لها الجناب نحتاجهم. بدنا ناخد شويه ديال الحشوه، شويه بعد ما طويت هكا
الشكل. ندخل العجينه من هنا. على هذا الشكل هذا كنحطوهم. نعاودو نديرو وحده اخرى. اختياري، الا بغيتي ديري فرماج ديري، ما بغيتيش ديري فرماج انا غندير شويه بالفرماج شويه بلا فرماج بحال هكذا. تنطويهم. كيجيونا على هذا الشكل. صفر بيضه وندير معها شويه د البيض باش ندهنوهم الوجه. جو برون جون دوف avec un peu de lait. كندهنوهم مزيان باش حتى هاد الشكل اللي درنا يتثبت معانا. درنا بالفرماج غندير فيهم الجنجلان هنايا. لا كيسون فرماج جو مي غران دو بافو كوم سا. واش الشكل كيبقى اختياري، كل واحد كيدير شنو ما كاين عنده في البيت ديالو. لي ديكوراسيون كيبقى لو شوا. Tu peux mettre qu'est-ce que tu veux qui est dans la maison, tu peux mettre rien du tout, tu laisses comme ça, simple. هادو درتهم اللي فيهم البافو ما درتش فيهم الفرماج، وهادو درت فيهم الفرماج. شوفوا كيفاش كيجيو بصراحه، كيجيو مقرملين وزوينين. كيجيو رائعين. كنتمنى على انكم تجربوهم وان الاعجاب ديالكم اكيد اكيد الا جربتوهم غادي يعجبوكم. نحلو وحده اخرى كيفاش كيجيو. هادو اللي فيهم الفرماج